السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كما راكم تشوفوا عندكم ضيف جديد اللي راهو يرحب بكم في القناة اللي هو السلطعون. بما أنه رانا في العطلة في الصيفية، ماذا بي حباباتي نكونوا كما نقولوا نستغلوا الوقت الضائع اللي مع ولادنا ونستغلوا الفرصة باش نديروا معاهم أشغال يدوية ولا نديروا معاهم هوايات اللي يحبوهم هما كما الطبخ ولا أي حاجة يديروها. بمناسبة أنا جبت لكم اليوم أشغال يدوية ما نديرهم في الروضة مع أطفال تاع الروضة، ماذا بكم تستغلوهم وتستثمروهم في الوقت مع ولادنا في العطلة الصيفية. كما كنتوا تلاحظوا قبل ما نروحوا نديروا الأشغال مع بعض، اشتركوا في القناة وما تنساوش تخلوا لي هذاك اللايك باش تفرحوني به وتعليق طيب. كما راكم تشوفوا معنا نتبعوا معنا الأشغال إلى الآخر. كما راكم تشوفوا الألوان هنا نستعملوا الألوان الأزرق والأحمر اللي هما اللي مشهورين، ألوان زاهية ويعني معروفة بالسلطعون. هنا كنت درت دائرة بعلبة كبيرة كما نقولوا تاع حلوة الترك ولا العلبة تاع بلارة ولا واش عندكم. العلبة الدائرة الأولى شوية كبيرة على الدوائر الأخرى، نقصوها مع وليداتنا. تقدري انتيا كيما راكي تخدمي هنايا تعطي لولادك يكونوا دايرين بك في طابلة ولا ما باليش أنا، يكونوا في الصالون ولا في الكوزينة ولا في المطبخ، تستغلوها وتعطي لهم يقصوا معاك هاد القصاصات ويخدموا معاك هاد الأشغال، راح تفرحيهم بزاف بزاف. هنا كنا درنا الدائرة الكبيرة، نزيدو نقدر هنايا زوج دوائر صغار على الدائرة الكبيرة اللي شدوها، نزيدو نقصوهم مع بعض. راني نوريكم étape par étape باش تقدروا ديروهم وتنفذوهم مع ولادكم تاني في المنزل. هاد الاشغال ساهلين وتقدروا même من ولادكم يلصقوا معاكم يقطعوا معاكم القصاصات. تبعوا معايا الاخير راح تستمتعوا معايا باذن الله، وراح كل مره راح نديروا اشغال اللي صح شابين ويفرحوا ولادكم. هنا كنت درت هنا زوج دوائر واحد اخرين اصغر من الاولى، زدت هنا زدت قصيت زوج دوائر واحد اخرين، نفس القياس مع الدائرات الثانيين هذوك اللي درناهم الاثنين هذوك. كما راكم تشوفوا même كاين اشكال مختلفه و كما نقولوا اشكال مختلفه نقدروا نديروها بالدوائر برك، نقدروا نديروا رسومات ونقدروا نديروا اشكال وتحف فنيه مع ولادنا. هنا كنت درت 4، تشوفوا هنا دوك نحلها مع بعضاكم، نحلها مع بعضنا voilà. نزيدو هنا نقطعوا دائرات صغيره، أنا هنا كنت رسمت الدائرة voilà، تبعوا معايا هاي ليك نديرو دائرة صغيرة. هادو كامل راح يديروا لنا الشكل تاع السلطعون ولا هو اللي يديروا يحبوه الأطفال، نصيبوه في البحر، هذا يفرحوا به كثيرا. شوفوا معايا للآخر ساهلين ونقدروا نديروهم معنا في 10 دقائق ولا مع وليداتنا، نستغنوا الفرصة العطلة الصيفية ونديروا أشغال مع بعضنا ونفرحوا وليداتنا باللي مالا voilà. هما يفرحوا وحنا نفرحوا بهم، نستثمروا هذاك الوقت اللي يكون ماشي غير رقاد واللاعب وتلفزيون والبلاي، لا لا، نعطيهم أشغال ينمو بهم الذكاء تاعهم وتساعدنا في تربيتهم ونستغلوا ونستثمروا في ولادنا voilà. كما راكم تشوفوا هنا كان عندنا الورقة من اللون الأزرق، ورقة اللون الأزرق. voilà نطوها على زوج كما راكم تشوفوا هنايا، والدوائر نحطهم sur côté هكذا. نقوموا هنا قبل نقوموا بلصق، لصقوا هذيك الدائرة نطوها قبل على زوج باش دينا رأس السلطعون، هذاك هو. نديرو نطوها على 2. هنا ما كانش عندي الغراء تاع ستيك، انا كان ماذا بيا الغراء ستيك، انا ما كانش متوفر عندي، درت لكم الغراء السائل بصح يفي بالغرض، يلصق و normal وتجي الاشغال تاعنا نقيه ومتحوفه. كيما راكم تشاهدوا هنايا نلصقوها في الوسط بعد ما طويناها تولي على شكل نصف دائره بعد ما كانت دائره. هنا شغل راهي نصف دائره. هنا نقوموا برسم، نديرو رسم الارجل تاوعو كيما راكم تشاهدوا معايا هنا ب stylo noir درتو، même نتوما تقدروا stylo noir ولا ديروا stylo à feutre normal يخرج عادي قسم ما يبان لكم الشكل تاعو. voilà الرجل الاولى كيما راكم تشاهدوا معايا voilà هاي لك الرجل الثانيه، ونزيدو الرجل الثالثه. ومن بعد نزيدو نرسمو الجهة من الجهة الاخرى، نحمقو عليه stylo noir مليح باش يبان لنا هاك شغل يبان الريش تاعو، تعرفوا الارجل تاعهم صغار. و même temps هنا كانت معايا بنتي وكانت فرحانة اللي كنا نديرو، كنت مارست معاها هذا الاشغال ودرناها مع بعض، كانت جات فرحانة وخرجت الرسمة كيما درتها انا، كيما دارت هي، كانت تبع في الخطوات تاوعي وكانت دارتها هايلة. انتم تاني تقدروا ديروها مع وليداتكم وتفرحوهم في هذا الصيف ان شاء الله. voilà شوفوا معايا الرسمة الثانية، الرجل الاولى، نزيدو الرجل الثانية، voilà نحمقوا عليها بستيلو هذاك باش يبان، ولا كان عندكم من يستحسن stylo à feutre ديروا stylo à feutre، رسمه واحدة تكفيكم باش يبان الرسم مليح كيما راكم تشاهدوا معايا. نزيدو الرجل بعد الرجل الاولى والرجل الثانية، نسيو نديروهم كيف كيف. voilà نزيدو الرجل الثالثة كما راكم تشوفوا على شكل خطوط سهلين يقدروا يديروهم الاطفال مع بعضنا، نديروهم سهلين، خط افقي وخط عمودي، بما انه الخطوات يعرفوهم سهلين يقدروا يديروهم وحدهم وما يتبعوكم. ديروا نتوما الرسمة الكبيرة نتوما ديروها وهما رسومات صغيرة تاني يتبعوكم. voilà نزيدو هنا نديرو اليدين تاوعو نخرجوا على شكل خط مائل. هي كل خطوط انا هذه مارستها مع القسم تاعي في الروضة، وكانوا نديرو بالخطوط يعرفوا يكتبوا ويعرفوا يخدموا الاشكال اللي نحبهم انا معاهم ب les méthodes تاوعي اللي كنت نديرها لهم. يعني هادو ما راح نعطيكم اسرار من اسرار تعليم الاطفال تاني. تبعوا معايا كل مرة واش راح نديرو مع بعضنا ان شاء الله في هذا الصيف. راح نعودوا بقوة ان شاء الله، نتعلموا كيفاش ن profiter من الوقت مع بعضنا مع اولادنا، ونعلموهم la base تاع القراية تاعهم، la base تاع الخطوط، الاشكال الهندسية. نعطيكم بزاف يعني معلومات تقدروا تستعملوهم نتوما مع ولادكم اللي عندهم اطفال تاع 3 سنين، 4 سنين، 5 سنين، يقدروا يستعملوه معاهم وراح ي profiter كما نقولوا. تدعوا لي فقط. كما راكم تشوفوا هنا كنت استعملت الدوائر هنا، شوفوا كيفاش الاخر باش تستعملوا هنا اشكال، نوريكم واش نقدروا نستعملوا بالدوائر. تقدري بهم قلب، تقدري تستعملي بهم، كاين بزاف اشغال نقدروا نستعملوا. هنا شوفوا كيفاش رانا نستعملوا، عكست الدائرتين، شوف كيفاش درت لها لهنايا ولصقهم هنا. هادوما يدين تاع السلطعون، شوفوا كيفاش درت لهم. voilà نستعمل الغراء هنايا دائما، voilà ونلصقوهم مع بعض باش يشد روحو وينشف تمتم. voilà يعني بالدوائر هادوما راح نستعملو بزاف اشكال اللي يمدونا من الدوائر، يخرج لنا اشكال بزاف منهم. وكل مرة راح نعطيكم شكل تستعملوه ديروه مع ولادكم وترجعوا لي ان شاء الله باش تفرحوني كيما راني نفرح معاكم انا بهاد الاشغال اللي يعني هما صح cute ويفرحوا ويبهجوا الاطفال. وهما يعني ما تشوفوا هذيك الفرحة كيفاش يكونوا الاطفال يخدموا معايا في القسم وكامل روعه، والضحكات هذوك يعني ايام جازوا قمة في الروعة. voilà نزيدو مع بعض هنا، نزيدو نعاودو نفس الطريقة. نشوف كيفاش نديرو وحده على وحده، نفتحوها شوية باش تعطينا الشكل تاع اليد، بالشكل تاع اليد تاعنا. voilà لصقناهم، voilà دائما بالغراء، voilà يلصق عادي normal. هنا كنت درنا خط باش نديرو العينين تاوعو. شوفوا انا درت اللون الابيض واللون الاسود، شوفوا كيفاش نستعملوا الدوائر راهم باينين، قطعناهم مع بعض. نستعملوا الغراء دائما ولصقوه فوق هذاك الخط اللي درناه اللي هو الخط العمودي. voilà العمودي نحطوه، نزيدو نطولوه شوية ونلصقوه هادوك العين الاولى اللي هي البيضاء كما راكم تشوفوا، دائرات بيضاويتان نحطوهم. voilà هكذا نحطوهم ونزيدو الدائرتان السوداوتان اللي نديروهم داخل يمدلنا شكل العينين كما راكم تشاهدوا معايا اطفالي وامهات. voilà شوفوا معايا الشكل كيفاش راهو يخرج شباب، وراه يبان الشكل تاعو تاع السلطعون، يفرح و cute يعني شكل جميل يفرح تاع صيفي، هو صيفي. يفرحوا به الاطفال. هاوليك هنا الشكل النهائي تاعو، مازالت حاجة مازال ما درناهاش اللي هي فمو، نديرو هنايا يضحك باش يبهجنا ويبهج اطفالنا. voilà دوك نزيدو هنا تشوفوا هنا كيما راهو باين الشكل تاعو، تحبي توقفيه، انا نشوفو كيما تحبي توقفيه تفتحي الورقة تاعو. ندير نسقم الخطوط هادوكا كيما راكم تشاهدوا معايا. voilà هنا مازال درنالوش حاجة اللي هي وشنو خصاتو هنا اطفالي، واش خصو امهات، خصاتو فمو، خصو فمو. دوك نرسموها مع بعض كما راكم تشاهدوا، نزيدو نرسمو. شوفوا فرحان، هو فرحان يعني الشكل تاعو مبهج ويحبوه الاطفال. ماذا بيا ديروه مع اطفال، نتمنى انكم تاني ديروه مع اطفالكم تفرحوا، surtout اللي عندها اطفال 3 سنوات 4 سنوات 5 سنوات، راح تصيبي فرحه كبيرة مع اطفالك. ماذا بيا امهات مشتركاتي الاعزاء كونوا عجبتكم هاد الاشغال اللي درناها مع بعض، وراح كل مرة ندير لكم اشغال باش ديروهم مع وليداتكم. ماذا بيا تفرحوني في تعليق طيب، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتدعموني بهذاك ال like الجميل، هذاك الصبع اللي دايما نديروه الشكل الجميل تاعو يفرحني باش نعرف بلي الفيديو حقكم وشفتوه وفرحتوا به. الى فيديو قادم ان شاء الله.